سادتي وسادتي، مرحبا بكم. اليوم غادي نعيشوا لحظات ممتعة وبلا حدود. فيديو العائلة المغربية اللي واصل العالمية، وكيفاش الحفيد عايش مع 4 ديال الاجيال المختلفة، وواحد السي الحاج كيتنمر لك على الشباب. الواقع ديال سوق الشغل في المغرب، الشلوح في الشينوا، والله ما كذبت عليك. كي كدوز الحصة في القسم ملي كيكون الاستاذ خارج التغطية. Abonnez، like و commentaire، ويلا نتوكلوا على مولانا. Hey, beautiful. I'm the guy from Instagram. What y'all doing? Huh? Fred, what? ولكن الصراحة راه بزاف داكشي مdéformé اكثر من القياس. ماما. ما ما يلا قربينا قربينا. سبحان الله، الولد والام والجدة ثم الجدة ثم الجده، الله يطول عمرهم الله يطول عمرهم. هاد الفيديو راه وصل للعالمية الخوت، وحتى شي ڭور اللي شافوا هاد الفيديو هذا بداو تيصوروا بالاسلوب ديالو. انت ديما صاحبي مختفي فيا صاحبي، انت ما نربطك حدا الماكلة، نربطك يقولون. فين عمر واحد التهاوي بغيت نعرف نهار شي نهار تبدا كتكحب بحال واحد لك ولا كتشرب في الماء، بغيت نعرف شي نهار كتشرب في الماء وحده لك. حتى الخوت كي تياكل ب5 الصباع تيدير ديك اللقمات ديال الكسكسو. واك واك يا عباد الله. السردين كيعوم في كرشك كيرجع للبحر، تخيل معايا السردين مسكين خارج من البحر مشدود وشرن كيرجع لكرشك كيولي بحال كيعوم. حتى واش تمركب شي ventouse تما ولا ما عرفتش شنو تاكل شوية صاحبي. واش ما عطيش كيرقبوه. ما حكمين جا حرمتو عليك الغدايا. قفر علينا. هذاك حيت حتى هو ما يعرفش يدير. هما هذا هو المحتوى ديالهم، ولكن منو نستافدوا ان الاكل عنده اداب ديالو، والنبي صلى الله عليه وسلم علمنا كيفاش كتكون هاد الامور هادي، يعني كاينه في السنة. الدري قال لك شحال هادي ما شافش امو، يا راه مازال ما شافتوش، ولكن نشوفوا في الاخر شنو غادي يوقع. الحنان ديال الام. ما تيقاتش. ولا فتكي ولا بكيتيني. ها هو جا، شوف الخوت شوف. زيديني. حنان الام، جيتي صيفطك تخدم وتصيفط ليا الفلوس، حتى جاي كدير حتى هنايا نولي انا نعطيك الفلوس، قهوة فلوس، شري حوايج نعطيك فلوس، جابك لعندي ارجع فين كنتي. ثم عجبهم العام stage الوحش في التنمر. الله الا الحاج جبل لاصقه النيت، هما بجوج مقورع تما مستفين بحال جوج بوطوات ديال الضو اللي بغا يتناطحوا. ناري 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 هاد العنود، هاد العنود مع المواطر، ما كاين لا قانون لا ما كاين، الله يعطيك صحيحتك فين ما جات تجي. ناري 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 جمعات على جوج مرات الطوموبيل كلا دق جوج ديال الخطرات، الثانية جمعاتها والشيفور. هما عندهم الشيفور تيكون في اليمين بحال ال système ديال الانجليز، وهما عندهم واحد القضية ضربها لي الطوموبيل جوج ديال الخطرات، ضرباتهم اللور وعاودت جمعاتو وخلطاتو طوموبيلتو. هنا كتبدا قصة حب، هنا غيبدا الفيلم ديال شاروخان. ايوا أجواء جميلة جدا. شونا هذا هو التبادل الثقافي هي تلاقي الحضارات. انتم الكناوه المغربية مع فرقه الشعبي ديال دولة بوروندي، جميل جدا. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi et dimanche. شكون فيكم الخوت كيمشي بهاد l'agenda؟ هادي الاكلات اللي تعودنا عليهم من الصغر ديالنا. خليو لينا في les commentaires شكون باقي محافظ على هاد l'agenda. خلاص ما نتناقشوش على نهار الجمعة وكسكسو، هذيك حاجة ما يحيدها طبيب، ما يمكنش. داكشي الاخر ممكن اعاده النظر فيه على حساب كل واحد. مرحبا بك، انت دابا راك stagiaire، وان شاء الله دخلتي stagiaire، وان شاء الله لبيتي المهارات تاعك ولا عجبونا les compétences تاعك، ان شاء الله راه ان شاء الله غنرسموك وغنديروك salaire مزيان وغنتهلاو فيك وغتبقى تكبر معنا في الشركه. ملي غتكبر الشركة انت غتكبر. هادي هي الهضرة اللي كيقولوا كلهم. اول مرة كتجي كتبغي تبدا ال carrière ديالك كتسمع هاد الهضره، غير هو الشركة كتكبر وانت الله كريم. هادشي متعمد، هادشي مقصود. سبحان الله، والله الا غير احواش. شكون بان ليها الخوت هادو بحال احواش؟ يخلي لينا في التعاليق. F for apple. A for apple. B for boy. B for boy. C for crocodile. C for crocodile. مصيبة عظمى. C for crocodile. C for crocodile. مع بيتو crocodile. شنو هي؟ عاودي عاودي. Crocodile. حسن عوان دوك التلاميذ اللي كتلقى عندهم استاذ تفتاف معاهم زرقين كيبقاو زرقين. والله الا كيجري جريه ديال بنادم. عذاب صحيبي، العذاب العذاب الشديد. خليطة ب5 دراهم، خليطة تحوت في مراكش ب5 دراهم. هذا التلميذ النهار ديال الامتحان كتخلط ليه شعبان مع رمضان. ويلي ويلي. هذاك الوليد مسكين اللي الناس كتحفظ كت préparer، هو خدام كي scroller. ها شنو غيوقع ليه نهار الامتحان. عليا شوية. بتمنى تزور. خليه الرجال يخدموا، خليه الدريه هذيك غير معاها احمد مالو الدريه نفسو. ايوا هذه النتيجة ديال الكسالى، الناس كتحفظ وهو خدام كي scroller وكيتفرج ليا في التفاهه. ونصيحة لجميع التلاميذ، واخا ما تفرجوش فينا في هذه الوقيته هذه، ولكن تفادوا السهر وبعدوا عليكم التليفونات وهاد les vidéos هادو حتى يدوز الامتحان. العطلة جاية وراك التبراع والفراجه والتمتع وهنيئا مريئا من بعد النجاح ان شاء الله. كنتمنى لجميع الشباب ديالنا والوليدات ديالنا النجاح باذن الله، واللي زرع شي حاجة وخدم طول العام راه غادي يحصد، غادي يلقى الغلة اللي غتفرحو ان شاء الله. خويا اختي وصلتي حتى لهنا مازال ما تفاعلتي معنا، abonner، like، تعليق، نشوفكم في الفيديو الجاي. تهلاو.